الشخير أثناء النوم يمكن أن يحدث بسبب انسداد مجرى الهواء، قد يكون بسبب انسداد الأنف أو الحلق، والذي يمكن أن يكون ناتجاً عن الحساسية، الزكام أو تضخم اللوزتين. زيادة الوزن. الأشخاص الذين يعانون من زيادة الوزن قد يكون لديهم أنسجة زائدة في الحلق، مما يمكن أن يسبب انسداد مجرى الهواء. وضعية النوم. النوم على الظهر يمكن أن يسبب ارتخاء الأنسجة في الحلق، مما يؤدي إلى الشخير. استهلاك الكحول أو المهدئات. هذه المواد يمكن أن ترخي عضلات الحلق وتزيد من احتمالية الشخير. مشاكل في الهيكل العظمي للوجه. تشوهات مثل انحراف الحاجز الأنفي أو الفك السفلي الصغير يمكن أن تؤدي إلى صعوبة في التنفس، وبالتالي الشخير. التقدم في العمر. مع التقدم في العمر قد تضعف عضلات الحلق، مما يزيد من احتمالية الشخير. من المهم استشارة الطبيب إذا كان الشخير شديداً أو يؤثر على جودة النوم، حيث يمكن أن يكون علامة على مشاكل صحية أكثر.